So انا ها؟ شيري ذكرت كلمة bien sûr. ذكرتي كلمة bien sûr، شو يعني؟ يمكن بالتأكيد بروح، أكيد ما بعرف. bien، لا bien sûr أنا خير يمكن. هلا بشوف الجوجل. So ماما في كانت مصطلحات عم بتذكرها هلا كلها. ايه ايه دقلكم ماما كانت كان عمرها 12 سنة. كان عمرها 12 سنة، كانت تدرس فرنسي وتحكي فرنسي. So هلا شوي عم تسترجع اللغة. اي والله. So حتاخذني على الشانزليزيه. bien sûr، اتوقع bien sûr يعني هلا بس انا شو يعني؟ bien sûr هلا تذكرتها، ما بعرف كل شيء عم بتذكره لحالي. Okay، انا جيت بهالسفرة لانه بسبب لغة الفرنسي وقوتها جبتها معي لفرنسا، ما جبت حدا تاني غيرها. شو كمان قلتي لي؟ Je ne sais pas. غير bien. Bien. يعني انا منيحة. Bien يعني انا Je t'aime. Je t'aime، انا كمان je t'aime. ايه نسيت السؤال. السؤال انه ليش نارين ما اجت معي؟ So نارين اجت على باريس مع فيشي، اللي هي ماركة فيشي كمان skin care وهالقصص، وانا مع La Roche-Posay. نارين بتشتغل مع فيشي، انا بشتغل مع La Roche-Posay. So بس هي نفس الفكرة، يعني نارين اجت سياحة 3 ايام وانا كمان هون سياحة 3 ايام، فحنروح نستكشف شو منتجاتهم منين، هيك ما بعرف والله، بس انه كثير في فعاليات وهيك. So من هالشي عم اصور لكم، حاخذكم معي بكل شيء. وفي كمان قرية اسمها La Roche-Posay، بكره حنرحلها الساعة 7 الصبح، حنفيق ناخذ قطار ونروح لهناك.